هنداوي هنداوي، بقولك ايه، كنت عايز اعملك اختبار اختبار في حواسك السمعية وحواسك البصرية. حواسك السمعية والبصرية اختبك اختبار فني. وفني كمان. ماشي عايزين. بص، انا هعمل لك نغمة اغنية وانت تغني الاغنية دي. قدمتنيها يعني؟ ماشي. عرفتها؟ ولا مية زي ازاي ما تعرفهاش؟ ده اللي بيغنيها نفسه مش هيعرفها. كملي كده. لا قوليها تاني معلش تاني كده. اعتبريني غبي. تقولش على نفسك كده، لا عيب اعتبريني غبي. انا غبي عيب كده. عيب. اعتبريني غبي. برضه ما عرفتهاش. على فكرة قلت لك بعمل لك اختبار وكده انت فشلت فيه. انا اول مره احس ان انا فرحان ان انا فاشل. هقول لك بداية أغنية وانت تغني. لا لا انا عايز بالطريقه حلوه. طريقه اللحن دي جميله قوي. ستي ليه مش عايزه تطلعي اللحن اصلا؟ طب ما تقول انت تعمل لي كده اختبار كده، تعمل لي كده لحن أغنية. فاضي شوية. شفتي شفتي ايه الطريقه ماشي، بتاعتها كده؟ غنيها بقى يلا. لا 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 هعملك غنيها لا بس، لا لا انت هعملك انت اختبار قلت ولا ايه؟ الاختبار انا عمال انا نجحت فيه، انت تغني عشان انا مش، انا لو غنيت الجمهور هيزعل مننا، بيزعلوا من صوتي قوي مش عارفه ليه. اول مره يثبتوا انت غنى حرام. يلا قول بقى. لو غنيت انا هتعرفوا يعني ايه غنى حرام. غنيها يلا غني ايه اغنيه. فاضي شويه يا بنتي؟ انا غني؟ لا يلا، انا هكمل لك بعد، انا بعد كده اقول لك اللحن وانت تكمل. يلا غني يلا. 1 2 3 فاضي شوية نشرب قهوة في حتة بعيدة، عازمني على نكتة جديدة وخلي حساب الضحك عليا. فاضي شوية بس. ماشي، اقولك بقى لحن. بص لي وانت بتتكلم بقى ساعة بشرحها لك. اتفضل غني بقى. بتاعت مين؟ غنيتني كده؟ بص لي وانت بتتكلم. وحياة أمك دي بص لي وأنت بتتكلم. على فكرة انت ما عندكش حاجة خالص من ميزات الفن. أقسم بالله أحمد سعد نفسه لو سمعها كده بقى يعرف إن هو اللي مغنيها. أعمليها تاني كده والنبي. والنبي ما تحرجنيش بقى، لا والله تحرجنيش. مش هحرج بجد والله. اصلا قولي كده أعمليها تاني. يا هندوة غنيها بقى. قوليها بس تاني، حطيتها على قد عقلي. هما مش شايفين انت بتعملي ايه. هما لو شايفين انت عملت ايه. فين البتاع ده اللي اتفتح؟ فين البتاع ده؟ عرفت لك انت بتكبت مواهب الفنية، والله مخدرات ما اطلع كده بتكبت مواهب الفنية. وعلى فكرة انت خسرت في الاختبار وموافق ومبسوط والله. خسرت في الاختبار وموافق ومبسوط والله. غنيها بقى عشان نختم الفيديو. لا ايه؟ بص لي وانت بتتكلم بدل ما انت عمال تطبهم على بتاع كده. مش لحق ابص لك. بص لي وانت بتتكلم عايزه اتعلم ازاي داري. بص لي خلينا اتفرج يمكن اهدى وتطفي نار. لو فاكر اني اسيبك يبقى دعيبك لا ده قراري. شايفك وانت بتتغير وانا متحير لان الاول تغلط وانا جوه حياتك. طب وحياتك زعلي مطول كتر الاحزان بتعلم وانت معلم في انهياري كده. تمام. تقطعي الشرايين بقى. مش بتبقى خلاص بقى كده؟ انا غضبان عليك، انا غضبان عليك، غضبي وحش.